السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. اليوم جايب لكم برنامج تصوير الشاشة بدقة HD وبسرعة خرافية، يعني ما يأثر على الحاسبة انت وتصور وما يثقل الحاسبة. طبعا هاي ايقونة البرنامج. برنامج مثل ما قلت لكم خفيف، حجمه خفيف وما يأثر على الحاسبة. وبصراحة هسه انا قاعد اصور بي، والفيديوهات اللي كنت اصورها وارفعها هي من عنده. فبرنامج عجبني كلش وحبيت ارفع لكم اياه واسوي عليه شرح. فأول شي نروح على رابط التحميل، راح اخليه بال description. تفتح رابط التحميل وتدوس على download، okay. راح تنتظر شوية يجيك التحميل، تدوس على start download. فأنا محمل، ما يحتاج احمله، okay. فراح يجيك بهذا الشكل، ملف بهذا الشكل. فشو تسوي؟ تدوس عليه وتدوس على right click و extract here. بعدها راح تفك الضغط، راح يجيك ملف مثل هذا الشكل، تفتحه، okay. راح يجيك ثلاث ملفات. الملف الاول او الثاني بالنص هو ملف التنصيب. فراح تفتحه، تدوس عليه مرتين، okay. راح يطلب من عندك run، تضغط على yes. فهنا راح يجي طريقة التنصيب، بس تختار اللغة اللي تريدها. طبعا ما اعتقد بعربي، لا بعربي، okay. فتختار اللغة وتدوس okay، وراها I agree، وبعدين تبدأ تنصب. فانا منصبه، ما يحتاج نصب. فمن تنتهي من التنصيب راح يجيك البرنامج بأيقونة مثال. بس ملاحظة، البرنامج ما مفعل. فنجي طريقة التفعيل هسه. طريقة التفعيل هو موجودة ايضا بالملفات اللي رفعتهن. فهذا هو هذا الملف اللي راح يفعل لنا البرنامج. تاخذه copy وتروح على البرنامج، على الايقونة اللي تنصبت، وتسوي له open file location حتى تفتح ملفات البرنامج. وراها راح تسوي له paste، راح يطلب من عندك استبدال وتسوي له استبدال. فانا ما يحتاج سويته، okay. فهسه نجي نشرح خصائص البرنامج. طبعا تفتحه، تدوس عليه مرتين راح ينفتح. من هنا تصور فيديو، فاني قاعد اصور، ما اقدر اصور واقطعه. من هنا اذا تحب تاخذ screenshot للحاسبة مالتك، يعني بي screenshot وبي تعديل على ال screenshot، وبي اعدادات، فانتوا اكتشفوا. طبعا انا حبيت اسوي لكم الشرح وتشوفون البرنامج اللي قاعد اصور بيه. فبقى بيه مميزات كلش حلوة، اذا تحبون اكتشفوا. وان شاء الله عجبكم هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله.